عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفرماج ندزو بولادنا. صور صور، قدم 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 لهنا. هذا الفرماج هذا باه نعطيكم ملاحظة، راهي بنتي تقرا السنة الأولى كي تروح للمدرسة، وأنا ضد النظام هذا، هذا النظام هذا اللي خلف العصابة وجانا نظام. شوف كيف يعطينا الفرماج، شوف كيف يعطينا الفرماج، وبنتي تقرا السنة الأولى، يعني كي ندزها تقرا تروح لنا بالفرماج من المدرسة. هاتي قدمي له، قدمي، ها قدمي قدمها، سبحان الله. هانا شوف، هاو في scalope sauce، كثر خيرك يا القايد. إيها الله يبارك، هاي قري ولادنا يزيد يعطينا الفرماج نديرو في scalope sauce. تحية القايد وتحية المؤسسة العسكرية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.